أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله.
وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما شاء الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين عليما يا تحيتهم يوم يلقونه سلام وكان
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.